صلاة النبي على النبي. بقولك هتقول كمان. ويا من أنت مصباح الظلام. الله عليك. عشقتك يا ابن عبد الله طفل. عشقتك يا ابن عبد الله طفلا وذقتك من قبل الفطام. عشقتك يا ابن عبد الله طفلا وذقت غواك من قبل الفطام. فسار الحب ينمو نحو جسمي إلى ما سرت في سن الغلام. كده فيوم إذا غمت وضاق صدري. فيوم إذا غمت وضاق صدري وأوضع ضيق صدري في اسم راعي فقلت بعالي صوتي يا محمد عسى تشفع لنا يوم الزحام. اللهم صل على النبي. فكنت بالنهار. يا سلام. فكنت بالنهار أداري شوقي. يا سلام. وأسهر للتمجد في الظلام. فكنت بالنهار أداري شوقي. الله. وأصار للتهجد في الظلام. فسرت وليس فسرت وليس لي في الكون شؤون سوى آيات من حكاياتها. يا
يحبوه ندور له الطريق يمشي واللي احترم الكرام لا يشوف ولا يمشي مدام الحب فيكم دلال والحب فيكم دلال واللي تحبوه من فرحة ما بينمشي مدام الحب فيكم صحيح أقل من العمل فيه والشكوى للي يعلم بالحال ما تلزمش. Essa
سيد الشبل المدد. مدد يا امير. نظرة يا امير الجيش. يا ابن ابن عم النبي. يا سلام. من سحتك ما تحرمنيش. صلى الله عليك. ده انا ليا حداش. يا ربي ما تقطعنيش. ده انا ليا عدا حداك. يا روحي كده. يا ربي ما تقطعنيش. يا سلام. ولما نادي الكرام الكرام الاقي الصعب يسهل تقوسا. تشرب ولا تصفيش علشان تنول السعادة وتاخد مع الرئيس شاويش. تعليق صديق. تعليق. الله يفتح عليك وعلى اللي حواليك. اللهم اصنع العكس. ربنا يزيدك. الله يزيد. Oh,
الله يفتح عليك ويصلح حالك. الله يزيدك، الله يزيدك يا عم. ثاني يا عم ثاني ثاني، وحياة اللي ملوش ثاني. والسماء غطى وثيرت من مصر وخلع العصار ويباب وثيرت من مصر وضع دنيته بأخرى كلام سمعنا. وفين رجال سمعنا؟ نعم يا سيدي نعم. رئي لحالي وارحمي يا زينب. تقول ايه يا عم؟ تقول ايه يا عم؟ رئي لحالي رئي حالي وارحمي يا زينب يا بنت بنت محمد انا مشتق. يا عم بتقول ايه يا عم؟ يا بنت بنت محمد أنا مشفق إني وجدتك باليتيم كفيلة فأنا اليتيم يا صاحبي تديواني
الحشامة تحرتنا.
ولولا دواكم يا قلبي في الحشا ما تحركنا إذا اهتزت الأرواح شوقا إلى اللقاء لأن ترقص الأشباح يا جاهلا بعدنا. أما تنظر الطير المقفص يا فتى إذا ذكر الأوتار حل للمعنى يفرج بالتغريد ما بفؤاده وتضطرب الأعضاء للحس والمعنى ويرقص في الأقفاص شوقا إلى اللقاء ويضرب أرباب العقول إذا ظن. نعم نعم يا سيدي نعم. كل الذي ينهى عن الود أجله إذا لم تزك ما شرب الهوى حياك الله. ويضرب أرباب ألا قوت إذا ظن إذا ظن إذا ظن. صلاة النبي يا صلاة النبي أتلزم مشوقة وكيف يطيق الصبر من شاهد المعنى. الله يفتح عليك يا حادي يا العشاق. يا حادي يا العشاق قم وحد قائلا وذنبل لنا باسم الحبيب ويحن. تقول يا عم يا حادي يا حادي يا العشاق قوم وحد قائلا ودندن لنا باسم الحبيب يا حبيبي باسم الحبيب يا حبيب باسم الحبيب. باسم الحبيب الحبيب باسم الحبيب ويحنا إنا إذا طبنا وطابت نفوسنا وخمرنا خمر الحبيب تهتفنا. صل على النبي اللهم صل على سيدنا النبي.
يا بختنا بالنبي. يا بختنا بالنبي. واشرب هناك اقداح
طول عمري وانا خدام على عتاب على البيت واللي مضول الرجال عدى على الاصلاح. يا مصلح يا مصلح سيب اخوك سيب محمد سيب هيك يا سيدة زينة مدد يا ست يا سيدة نفيس مدد يا ولدها تمام سلك لمسني يا سلك كل تماس كده يا عم ايوه يا عم يا سلك فيه كهرباء يا منبع الإخلاص الله الله يا عم قالت اللي يجي حمال الله الله لازم يكون له أساس واللي يصون الأمام يا سلام واللي يصون الأمانة كده بنشيله فوق الراس تعليق واللي يكون العهود تحت الأدب ينداس قالت لي خدتك على عرشي ايه بيرجعك للناس اصل العناية عطا مش العطا بمراس قبل انتقيم البناية نظف على الاساس الله الله يفتح عليك ناس عارفهم وعارفين
بتقول ايه يا عمنا؟ يا هلا بيت النبي هلا الحب لبناس. الحب لبناس عارفهم وعارفينه كده. احب سيدنا النبي واموت على دينه يا سمعه. واحب سيدنا الحسين يا انا اللي والدينه سيد العارزين العابدين باب والكل دخلينه سيدي احمد البدوي كاس الكل شربينه. احب سيدنا الدفين ومن على دين دفيني على دين بدوي يا عم دفيني على دين بدوي يا سيدي عادي نعم يا عم الكرام الكاتبين. و
بالهواء
بتنعم بسواك. ايه رايك انت تخليني اضربها؟ يعني الحكايه دي ايه الحكايه دي بقى؟ ها؟ ايه الحكايه دي؟ يا صلاة النبي اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي. سيدنا الحسين يا ولي يا ابن علي الكرار. ها؟ مين يا عم؟ يا سيدنا الحسين. ها؟ مين يا عم؟ بدون على مين؟ سيدنا الحسين يا ولي يا ابن علي الكرار يا سيد شباب الجنان يا صاحب الدوام. يا سلام يا سلام صاحب الدوار. يا سيد شباب الجنان يا مولانا يا صاحب الدوار. كل اللي يجي يحمك يا سلام. كل اللي يجي كل ايه؟ كل اللي يجي يحمك لما جسده نار مدام أتى يا حسين ووقف على بابك. الله يا مولانا الله يزيدك يا مولانا. اللهم صل على سيدنا الحسين اللهم صل على سيدنا. يا ما مجاريح وجم طاغوا على بابك. يا عم ذكرنا يا عم. يا ما مجاريح وجم طاغوا على بابك. رحمك جدك وحبب فيك أحبابك يا مجاريح وجم طاب